السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. 5 sur 5 تصبحوا وتربحوا ان شاء الله. نهاركم مبروك سعيد. شنقول لكم كيما العادة في بوسعاده، كاع الحي الزينة ان شاء الله توصلكم. الله يعطيكم راحة البال، الله يعطيكم الصحة. واليوم راكم في النهار، راكم تشوفوا فيا داري في الظلمة كي ديك الغولة. Ben écoutez les filles, j'espère que vous allez bien, en bonne et parfaite santé, que احوالكم كاع 5 sur 5 معوفين. بغيت اليوم قلت والله نطلع عليهم في النهار. C'est un dimanche, il y a beaucoup de vent, il fait pas très froid et voilà. Eh ben نتمنى كاع راكم bien، وكما دائما وكل يوم كل دقيقة نقولوا اللي ديما الله يرحمه ويوسع عليه ويدير مثواه الجنة. Et une pensée pour toi بيبا، جرحك راه مازال جديد. الله يرحم الوالد تاعك وان شاء الله يكون في فسيح جنانه، نعم يا رب العالمين. واللي مريض تاني الله يشافيه ويرفد وسادو، والحاجة نتاعي الله يشافيها الله يرفد وسادها والله يخليها لوليداتها وبنياتها والله يحفظها. هذا اللي نقول، الله يحفظها يا ربي والله يشافيها ويعطيها الصحة والعافية. وانا كيما راكم تشوفوا اليوم الحج جيت chez ma belle-mère مسكينه، ديت لها درت شوية طعام. Vous allez dire Yassine il n'est pas avec moi. Eh ben non, parce que Yassine il est bloqué du dos. تاني هو الله يشافيه ويعافيه ويبعد الضر عليه ان شاء الله. J'espère aussi mon amie Muriel تريح ان شاء الله وتبرى et elle retrouve sa santé. J'ai été hier la voir, elle était vraiment fatiguée de cette petite écran. Je te fais plein de bisous, je te dis je t'aime très très fort Muriel, tu es ma meilleure amie, tu le resteras à vie. Et voilà, je suis toute seule. Et bien sûr, une grande pensée pour tous mes abonnés, bien sûr, et mes amis. Et une pensée particulière à Bajou. Voilà. Je pense fort fort à toi et je pense fort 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 à toi. Je ne vais pas en dire plus. Blabla. Je te fais un gros bisou, Miro, Oum Souhaïb. كاع حباباتي، je vous fais plein plein de bisous. نتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة، ويدخل علينا رمضان بالصحة والهنا وراحة البال وطولة العمر، وكل ما تمنيتو توصلوه برب العالمين. Parce que ça y est راه جاي سيدنا رمضان يتكسل، راه على الابواب. كل واحد واش راه يوجد، اللي راه يوجد في الكاطو، اللي راه يوجد في العوله تاع رمضان، اللي راهم يوجدوا في الشباكيه، اللي كل واحد والحاجة اللي تعجبه يوجدها. Mais ما تضيعوش بزاف، ما تضيعوش، ما تقعدوش. رمضان شهر وفايت، ورمضان صار الا كي الضيف يدخل منه يخرج منه، كاع ما تحسوش به. شولا ما تضيعوش، راه كاين ناس محتاجين، راه كاين ناس ما عندهمش. حافظوا على الذخيره تاعكم كيما نقولوا، ما تضيعوهاش. و j'ai juste un petit rappel à dire. كاين اللي غادي sont pas d'accord, mais moi je le dis quand même. بركانا من هذوك رمضان توروا في هذوك الطوابل، شا طيبتو شا حطيتو شا درتو. كل واحد خيره في داره، ما كاش اللي ما راش ياكل، اللي ماكله الياسر ياكل القليل. بركاو من داك الاشهار تاع الماكلة. انا نبغي اللي تورو. وحده رسلت لي une vidéo بارك الله فيها، هذيك الفيديو les sentiments تاعك ils montent à la surface et il y a pas un qui a vu هذيك la vidéo il a pas pleuré. واحد الطفيل عطاوه طبيسي تاع روز، طبسي تاع حديد فيه حبات روز، tellement qu'il était heureux, tellement qu'il était content et aussi tellement qu'il avait faim qu'il pleurait مسكين. Et ça m'a fendu le cœur. Je vous mens pas. قسم ليا قلبي. Alors, au lieu. Surtout اللي واحد يدير لك خروف في الكوشة، الاخر مانيش عارفه واش يدير لك 60 دجاجه يحطها فوق الطابله. خموا في اللي ماهمش ياكلوا، خموا في اللي ما عندهمش. Essayez de faire attention au ressenti des gens qui sont dans le besoin, c'est tout. هذا ما كان. Voilà, j'ai dit ce que je pense. خاطر ملي يدخل رمضان او دي بلا رمضان، بصح رمضان كاع يزيدوا يهبلوا. كاين اللي ما عندوش حتى باش يطيب الحريره، قال لك البطاطا راهي 9000 في البلاد هي التالية. ايا وانتم كي ربي عطاكم ويسر عليكم اللهم لك الحمد، توروا الصوالح اللي الانسان ماهوش لاحقهم، ولا ديك توروا هذيك بالشيشة اللحم اللي بنادم ياكلها من العيد للعيد. حشموا شوية، كل واحد اللي عنده الله يزيدو ويزيدو ويزيدو، واللي ما عندوش ثاني الله يجيب له من باب واسع. ديروا اليوتيوب راه باب مفتوح للجميع، كل واحد الله يسهل عليه. ولكن زعما في هذا الشهر essayez تحافظوا على المشاعر تاع الناس اللي ما عندهمش مساكين، اللي يقعد يشهى انت طيبتي وديري 66 طيابه في طيابه، كلي قدك، الكرش ما تربط غير قدها. حتى لو كان طيبي 20 plat وتحطيه، القيس تاعك اللي تاكليه هو اللي تاكليه، والاخر كاع تاكلها la poubelle. علاه؟ اللهم ديري فريكات في enveloppe وتصدقيهم بعدا يردوا عليك البلا. والله parce que انايا هاد الصوالح ça me révolte. On a marre de voir ça, on a marre, on a marre, on a marre. كتروا عليك الدراهم والله يزيدك، ضربي فيها enveloppe، شوفي كاش قليل منا ولا منا، ديريها لا في يده وروحي فايته، تخلصي بلا عبر. Voilà, c'est tout ce que j'avais le rappel, je tenais vraiment à le dire. N'oubliez pas qu'autour de vous, il y a toujours des gens qui n'en ont pas, il y a toujours des gens qui sont malheureux, qui sont dans le besoin. Alors, essayez de partager. حتى le peu اللي عندنا, on va le partager. هذه c'est pas un problème. Et بركة ما تبرجوا في هذيك اللي تشري عباية توريها، واللي تشري جلابه توريها، واللي تشري باش تعيد. كاين اللي ما عندوش يعيد لوليداتو. وياكم حرزوا، العين راهي واعرة والشهوة راهي واعرة. Faites attention. على هذه شنو نقول لكم؟ نقول لكم رمضان مبارك ويدخل عليكم بألف صحة وألف هنا وألف راحة البال، ويا ربي يا ربي وراني قابله الطريق. السما راهي الله الله يشنا في الحاجة ويرد وسادها ويعطيها صحيحتها ويخليها بركة لوليداتها ولبنياتها. Je vous embrasse très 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 fort. والله يجعل هذا الحرب هذه تحبس، parce qu'il y a beaucoup de malheureux مساكين راكم شفتوهم، ماشي انا اللي غادي نخبركم. والله يرفد علينا هذا الوباء، هذا الباء، هذا المرض هذا، parce que راه مازال كاين. Il y a encore. غير الدنيا لهات ب la guerre وخلات قال لك خلاها ممدود وراح يعزي في محمود. هذه علينا حنايا، خلاو هاد الحياة اللي راهي نايضه، ايا ولهاو غير بالحرب الحرب الحرب. وحنا هادو نارين الله يطفيهم للزوج والله يبعدهم علينا للزوج. هذه اللي نطلبوها من رب العالمين، الا عندنا شي طلبه عنده. وكاع اي انسان شاف هاد الفيديو كتبها ولا ما كتبهاش، يطلب ربي الشفاء لكاع مرضانا، وخصوصا للحاجة الله يشافيها ويعافيها. Et je vous fais plein de bisous، نقول لكم à très très bientôt ان شاء الله. تولوز راهي خاوية ثاني، هذه نزيد نقولها لكم قدام الدنيا كاع راح week-end، غير حنا قاعد ننظروا فيها كالزرابيط. Et bisous à vous، تهلاو في رواحكم، الله يحفظكم، الله يستركم، الله ينجيكم من الافات، الله يعلي درجتكم، الله يقوي ايمانكم. Et à très bientôt ان شاء الله. هذه بوزه لكم، et à très bientôt.